ها؟ ما شديتيش على هذا. هنا. وهذا شحال مرحبا هذا. هذا راه قنيه. ديال شيشاوة ماشي ديال الشاوية. فهمتي؟ هذا ديال شيشاوة. الشاوية ديال الجنوب الجنوب الجنوب. ما لا ساوي شي واحد بحال هادو ولا الصغر. هذا عندك هذا وعندك هذاك عندك ديال البلدية. عمي تا هو هذا ناضي. عنده ناضي بالله. 4 دراهم كذا. عندك تاكل ما عندكش تاكل. ما عندكش. اللي ما عندوش كنحسبوا لي 80 ريال. كاين التوصيل حتى للدار. 4 دراهم وكاين 80 ريال. هذا الكرينيش. هذا قلتي ديال قنيه. هذا ديال لا؟ هذاك اللحم. اللحم شحال؟ 30. 30. هذا؟ هذاك اللحم 50. هذا الدجاج 45. ان شاء الله السيمانة الجاية غنجيب واحد حجله. شنو؟ حجله. لا لا. لا مسكرون. المعزي. هاد الدجاج. هذا شحال داير هذا ديال الدجاج؟ هذا 25. 25. ها الرومي. ها القنية. قنية. ديال اللحم قنية هذا. ديال اللحم. اللوبيا. شحال هي؟ كاين مخلط. mix. mix. هاي التقلية حد سخونة اللي بغاها مرحبا. اللوبيا. نتوما اللي بغا الطواجن راه كنوصلو حتى الطواجن. كاين هذا. هنا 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 هنا. نعم. المليح. ها هو. ها الكراسي ديالها. افول هو الدجاج. هاك اللحم. اللحم. طواجن ديال اليوم هذا. ديال دابا. نتوما اللي بغا شي طاجين مرحبا. ها هو اللحم. حبيبو. البرقوق. جوج هاك. خمسة كلشي طيب كلشي. زين. عندك فيسبوك تت؟ راه لي انا نقيدو دابا. لا ما خسرنا ليه حتى حاجة. سير. هاتني وين؟ ثم التفصيل ديال التقليه هاد بوشعيب. غتزيد مغرفه؟ غتزيد مغرفه ولا؟ نزيد واحد شوية. والو ما تخليش. وانتم اللي بغا التفصيل ديال التقليه عند بوشعيب. شوية وكيل. انتم الشوايه. الشوايه الشوايه. هاي الشوايه. انس جيب المخ. مرحبا بكم. كما جيتوا مرحبا بكم. عند بولمان. مرحبا والله الا مرحبا. مرحبا. مرحبا بكم. حدا محطة ديال فين كيوقف الطوبيس ديال la fac. هاي. نص نص. جوج كاسكيطات. هذا شحال داير؟ هذا 75 ديال نص كيلو. 75. هذا 50 درهم. هذا بصلة. بصلة وبرقوق. هذا بصلة ودجاج. زبيب. هذا داير 45، هذا 25. هذا 50 درهم. 50 درهم. هذا 50 درهم. هذا 45 ديال الدجاج. هذا 30 درهم. لحم. هذا تا هو 30. هذا 30 بحال بحال. هذا 50. هذا هو 50. هذا 25 درهم دجاج. صافي الشريف. راه كاين التوصيل، راه كاين التوصيل ديال الطواجن، اللي بغى شي حاجة راه كاين التوصيل، كاين التوصيل حتى للدار. 25 دجاج بالزيت. 25 دجاج. هذا افوليس هو الدجاج بالخضره. حتى هو 25. والكبير؟ الكبير اسيدي شوف. هذا اللحم 50 درهم مغرب اليوم. مغرب اليوم. هذا الدجاج بالبريت. هذا بحال، هذا بحال بحال. الدجاج بالبريت. هذا افوليس دجاج بالبريت، افوليس هو الدجاج. شوية شوية عندك بلادي كلشي موجود. انت اللي بغى بوشعيب مول هذا تقليه سميتو، هو وحده فين كيوقفوا صحاب الطوبيسات ديال la fac، ديال المحطة. ديال la fac، الباب الصغير ديال المحطة. الباب الصغير ديال الكيران، محطة الكيران. من قدام. انتم يبيعوا كلشي. هذا ولا لا؟ ليا شحال نص بشعيب؟ شحال نص بشعيب؟ 8 درهم. عندك مع الشحن. ياسين. هذا ديال الدجاج، ديال الفريت هذا. هو الصوت تا هو. هذا الفريت، هذا البيزو royal وهذا الصوت هو royal. شحال هذا؟ لا هادو يجيبوا لينا وشوي ليه. صافي. اللي بغى من الصطيبه، اللي بغى هذا يجيبوا لهم الحوت هو يشوي لكم. هو بولمان. الله يرحمه. مرحبا. هو حط طاجين نصوروه. هو الطاجين نخشيو في الصاك. نخشيو في الصاك ديال افوليس. صافي خشي فلوس تحت. هذا سيدي بيبي. سيدي بيبي. هذا سيدي بوعلي تكتاسيت. سيدي هذا ديال عاود حل هذا راه ما كنت بعيد. هذا ديال الشاوية. هذا الشاوية. هذا ديال هكا تيك الغمار اللي دابا اللي ما فيهاش بلاصة شحال واحد هذا 30، هذا 25. لا قلت لك خويا كاينه ها الحمام. الحمام هذا طاجين. هذا 30 كيف قرينيك. كلشي بكري كلشي.